ايوا الدراري، مرحبا بكم في حلقة جديدة ديال بودكاست الحياة مع the one the only one يوسف 45. Yeah bro. واش What's up man؟ انا لي بخير، مرحبا بنا. مرحبا بكم عندنا في 45. فاس في 45. مرحبا بكم من كازا حتى لهنايا. تبان الطريق والتفكير العميق، انا راقي نشوف لي ما نصلحش capitaine الفريق، ولكن morale دابا واو، فوق formidable، fausse note n'est pas. الحومه ديالي فين ساكن انايا 45، ها هما القتاله د الحومه. احسن مول الحانوت في 45. اقدم واحد في الحشيش. همي ناري، خربقوا لي راسي، صرفقوني بوليس، les شرطي facile. احسن la glace اللي كيموتوا عليها القصيرات. 5-4. نلعبوا ego trip، داكشي كامل غادي يكون غادي نيشان من الاخر، من الاول حتى الثاني. الوليد با، هذا الاب ديالي. طاك. لا باش نعود القهوة مراد صاحبي. طاك. هذوك هما الرابورا ديالو ديال اللي عاد يجيو. 5. قول لي، يوسف 45 عندها علاقة بال 45؟ يوسف 45 السمية عندها علاقة بالبلاصه ديال فين ساكن نتايا؟ Bien sûr. يوسف 45 ça veut dire quoi؟ هي 45 فين ساكن انا. هي البلاصة فين ساكن نتايا. سميت راسي على السمية ديال الحومه ديالي. المهم الدراري، يوسف اللي عارفين عليه هو انه واحد من اكبر روابا، ماشي غير في فاس ولكن في المغرب كامل. اليوم جينا حتى لعنده باش نتعرفوا عليه اكثر، ماشي غير côté rap ولكن حتى côté personnel. قول لي الشيري، كي كيجيك الراب في المغرب؟ الراب في المغرب غادي واعر ديال بصح، دراري واعرين، اللي يسهل عليهم، خدامين مزيان. وكي كيجيك الراب في فاس؟ الراب في فاس ها مقود ديال بصح. شكون هو اقوى rappeur في فاس؟ يوسف 45. Okay. شنو اكثر صعوبات لقيتيهم عندك في الراب؟ كاين نقص في شي حويجات اللي هما les boîtes production وستوديوهات قلال فاس، mais رغم ذلك كندير الموسيقى. رغم الصعوبات؟ رغم الصعوبات. رغم الصعوبات تندير الموسيقى. منين كتجيب l'inspiration ديالك؟ تراكات، في ال lyrics؟ L'inspiration عندي من سليم شادي. امينيم. امينيم، سليم شادي، ام جي كا، ماشي غان كيلي، كريز كاليكو، تيك ناين، سترينجليشن كاملين، وكينغ ايزو، وتويستد انساين، وتويستا، وبيستر ريمز، والليل وين، شكون اخر؟ كاني ويست. لا، صافي. صافي سالي. شنو القصة ديال ال tattoos اللي عندك لحمة؟ اي تاتو عندي كيعني حاجه. قول لنا اكثر شي قصة على شي تاتو عندك. احسن قصه، احسن تاتو بالنسبة لي؟ بالنسبة لك اللي كيعني. هو ربيعه، الام ديالي. ربيعه. اه، الام ديالي هي احسن تاتو في العالم درتو، صافي. شنو هنا انا شنو مكتوب عندك هنا؟ انا مكتوبة رائد. شنو يعني شبه؟ رائد كان يعني بها ولدي، عندي وليد في عمره 6 سنين ونص. الله يخلي لك اشياء. امين. رائد الملياني، واللي كيشوف هذا الفيديو هذا بغيت نقول لولدي ما عليك تكبر وتجي ولا انا نجي عندك. تبغي ولدك يكون بحالك؟ ما نبغيش ولدي يكون بحالي. تبغي يكون احسن منك؟ واش كاين شي ولد يبغي يكون ها؟ بصح. كاين شي راجل كيبغي يحسن؟ بصح. لا، bien sûr، نبغي يكون احسن مني، يكون بحال ولاد الناس كاملين. الا بغى يدير الراب تخليه؟ لا. علاش؟ صراحة الله ما نكذبش عليك، الراب انا ندوز التجارب في الراب، 22 عام في الراب، ما نبغيش ولدي يخرج rappeur. واش Ingénieur du son، مهندس الصوت، l'entraînement، motivation for life، يتريني على راسو وياكل. هادشي اللي بغيت من ولدي انا يدير. صافي. واش كتظن باللي الراب ضروري منحاصر بال drugs داكشي ديال الراب؟ لا، الراب هو ماشي ضروري تستعمل drugs باش تعطي l'énergie positive، you know me. الا كنتي واعي وصحي تقدر تعطي اكثر، tu connais ou quoi؟ Je connais. Voilà. Donc كتنصح باللي الدراري اللي بغاو يديروا الراب يحاولوا يديروا ساحين؟ كننصح الدراري اللي بغاو يديروا الراب يديروهم. يديروا الراب ويديروا اي domaine، اي مجال يديروه هو كامل قواه العقليه، لحقاش يقدر يغلط. بصح. وتايفق الصباح عاد يقول شنو درت. بصح. هذا راه واقع معاش. انت كتاخذ بالنصيحه؟ كنحاول ما امكن نستابيليزا. تحاول، مازال كتحاول تستابيليزا، ما عجبكش الحياة اللي عايش دابا؟ bien sûr. كنشوف دراري صغار تيبقى فيا الحال، تشوف دراري صغار صغار تيكميو تيبقى فيا الحال، تنقول وايلي. شنو خلاهم يديروا بحال هكاك؟ صاحبي. ما تبغيش تشوف ولدك ديك الحال. انا ولدي اللي شفتو هاز الكارو. ما نهضر ما والو. كتشوف عندك شي ضرابي هنايا، ضرابي هنايا. شنو السبب ديالو؟ dépression. dépression السبب هو رائد. dépression رائد. علاش نتوما شنو كيدير ال relation ديالك؟ ملي خرج من العقوبة السجنيه ديال الشرق باتاي. voilà ديك الساعات ما شفت ولدي رائد. من ديك النهار، من دوك الايامات. من ديك ما خرجت la classe. ما شفت ولدي، فهمتي؟ وهذا النداء اللي شاف ولدي يقول له راه بابا تيبغي بزاف وصافي. نقدروا نعرفوا السبب علاش ما تلاقاش مع ولدك؟ السبب تيقولوا تيكبر ويجي عندك تيكدا هادي، فهمتي؟ وانت تبغي تشوفو دابا ما كرهتيش؟ ما كرهتش نشوفو دابا، نعنقو ونبوسو وصافي. ديك الساعات لا جات الموت مرحبا بها. ان شاء الله يكون خير. voilà عندي امي ربيعة وبا احمد شفيق صلاح الدين ورائد، تباقي لا لا لا. شفيق وصلاح الدين شنو كيجيو؟ هادو خوتي. خوتك؟ صلاح الدين وشفيق وسناء وانا يوسف الصغير. انت هو الصغير في خوتك؟ انا هو الصغير في خوتي، في عمري 33 عام. Tu connais ou quoi؟ Je connais. voilà. كنا شفنا شي واحد الفيديو خرج عليك ديالك كضرب الميكا. لا، الفيديو لا. كان تصور تخبيه. شفتي؟ هذوك نقدر نرفع عليهم دعوة تشير. تشير داك الشيء الدراري ما تبقاوش تحاولوا ديروا حقاش ما فعيش ما بلانش، فهمتي؟ ما بلانش، بزاف voilà. الناس كيغلطوا في حياتهم ولكن artiste اخويا، وكنتحدى اي rappeur في المغرب كامل، كنتحدى اي rappeur في المغرب كامل، فهمتي؟ كنتحدى اي rappeur في المغرب كامل، انا كنتحداه. كتحداه بانه ما يكونش كي كنتحداه في الموسيقى. تحداه ك beef في الموسيقى، في اللي بغا هو. شكون هو ال rappeur اللي عندك شي سميه في راسك زعما تبغي تدخل معاه في beef؟ beef ولا نبغي نلعب معاه collaboration؟ لا beef. beef. نتبيفا مع الهام بن الساتي واقع. شكون هو اكثر rappeur تبغي تضرب معاه collab؟ feat. احسن rappeur بغيت نلعب معاه collab هو المورفين مهدي، هذاك صاحبي ديال بصح classe اي حمزة الثقافي. وشكون اخر؟ شكون اخر؟ تيفلو تا هو راه جاي عن قريب. وشكون اخر؟ وجلوطا كينغ، فري جلوطا كينغ حقا راه عاد خرج. فري جلوطا. عاد خرج السعيد تا هو les dédicaces. ايوا شنو نقول لك؟ كنا شفناك خرجتي في واحد النقاش مع التيفلو في ستوريات. قبل واحد المشكل. تقدر تشرح لنا المشكل شنو هو؟ غادي نشوفوا النقاش، حقاش دابا قلت لي باغي تضرب feat مع التيفلو. الناس كيصاحبوكم خاصمين. لا ما مخاصمينش. وشنو سبب داك النقاش اللي خرج في ستوريات؟ كنتي خرجتي حتى في ستوريات، حتى هو عاود خرج في ستوريات. شنو السبب ديال داك النقاش؟ عادي بنادم تيكون سكران تيفيق الصباح تيتبدلوا الراي. donc نتوما خوت. خوت ديال بصح. حقاش كنا شفناك يا التيفلو. بتازي صاحبي بدا معايا منين كان حتى لدابا وحنايا غاديين الحمد لله. كنا شفنا بروجيات من 10 سنين قبل مع التيفلو كانوا بالبال. bien sûr. كنا هازين المدينة ديال بصح ومازال كاين دراري، كاين كليماندو، كاين ليبروز، كاين دراري فاسا واعرين ديال بصح، كاين فيرا عاد déjà خدمت معاه track. track. anti-rap راه كلشي راه باين. كيفاش new génération ديال فاس اللي طالعه دابا؟ new génération واعرين ديال بصح. كاين ليبروز. هادوك. فيرا voilà. كاين دادا 33 34. اكادير. اكادير. كاين دادا كاع من new génération. دادا كاع من new génération. والمهم تيبان لي من new génération. بغيت نسولك على ديك العقوبة السجنيه اللي كنتي دوزتي ديال الشرك بي اش. واخا عرفتك تسولتي عليها بزاف. كنتي كتحس براسك مظلوم؟ لا بالعكس، نصفنا القانون والحمد لله عاش الملك. بفضل الملك وفضل ديال مصطفى الخصم. dédicace لمصطفى الخصم اللي وقف معايا في ديك المحنة واللي كيحاربوا في موزار، الله ياخذ فيهم الحق. هادشي اللي غنقول، مصطفى الخصم احسن راجل في العالم. كنتي اول مرة غدوز شي عقوبه سجنيه؟ ثاني مرة. ثاني مرة كداز؟ ثاني مرة كتدوز عاديه، اول مرة اللي كدوز صعيبه. اول مرة امتى كنتي دوزتها؟ ما je pense ما عقلتش. ما عقلتش على السبب، شنو يقدر يكون؟ انتهاك مسكن الغير. انتهاك مسكن الغير. تقدر تعاود لينا القصة ديالها؟ دخلت السجن، الضحية ما سمحتش ليا، mais après جا التنازل، مور التنازل صافي تدفع التنازل، دوز 12 يوم في بوركايز، السجن المحلي بوركايز. صافي خرج بمقاضة، دوز 12 يوم الحبس، خرج بمقاضة. موراها كنتفاجئ باش يدخل الوالد ديالي للحبس. الوالد ديالك عاود دخل الحبس؟ محاولة القتل. خرجتي نتايا مع جات؟ مع الوالد. موراها خرج الوالد، دخلت انا على كبياتي. ما خرجتي انت تدخل الوالد. ما خرج هو تدخلتي انت. ودابا بخير، دابا الحمد لله كتلاقاو في الدار. انت كتشوف. الحمد لله. قول لي يوسف، كيفاش دازت الطفولة ديالك؟ الطفولة ديالي دازت بحال كاع الاطفال هنايا، لعبت في داك ال terrain هنايا، كنت نتسارى الثانوية. قبل ما كانت الثانوية تاع الودي كنا كنزلقوا لعيبات، دوزنا الطفولة هنايا ديال بصح. وصعيب باش يخرج rappeur ولا فنان من هاد l'entourage. كنتمنى من الدراري sport، رياضة ولا drogue راه ما صالحش. donc كتصاع الدراري يتبعوا الطريق ديال ال sport. sport، رياضه، القص، الماكله باش الا جا سبع نخلعوه حنايا. متفق معك. voilà. قول لي يوسف، بغيت نسولك على القصة ديالك مع المخدرات، باقي عاقل على اول نهار كيفاش بدات تطورات؟ بدات بالمعجون. شحال كان عندك معاه؟ كنت صغير كليت المعجون، بقيت نضحك حياتي كاملة. من ذاك النهار؟ من ذاك النهار وانت نضحك حتى لدابا، باقي شاد فيا داك المعجون ديال ديك المرة. شحال كان عندك معاه؟ كنت صغير، كنت نخلط في رايبي وكنمشي نقرا في مدرسه اعدادي. لا. ايامات اعدادي. كيفاش تطورات حتى وصلت ليوسف ديال دابا؟ ايوا شوية بشوية. حاجة شوية كتجيب حاجة. شوية بشوية تا كلشي داز مزيان الحمد لله. دابا راه وليت كنقص. نقص. وليت كنقص دابا، وليت discipliné الحمد لله. كنتعالج، وقفوا معايا ناس اللي هما ولاد حومتي، هما اللي وقفوا معايا، ما وقفش معايا البراني، يا ولاد حومتي. الناس اللي كيبغيوك اللي كتفرجوا فيك، ال support ديالهم. الناس اللي كيبغيوني تنقول لهم انا تنبغيكم وتسناو ديما الجديد. الدفتر عامر، الستيلو ما تيخواش، القرطاس ما تيتسالاش. داكشي علاش قلت لك كنتحدى اي واحد كيدير الراب في المغرب ونتراهنوا بشي مليون ديال الدولار ولا شي حاجة. باش تدخل في challenge بالفلوس. challenge بالفلوس باش ما بغاو، بسبرديله بحال ال hip hop امريكان. نهضروا على الاعمال الفنية ديالك، كنت سمعت باللي انك كتوجد واحد من اكبر البوم في العالم في 100 track. البوم ارقام، اكبر البوم كاين في العالم اللي هو البوم ارقام في 100 track. déjà مليوح. 83 track. واش déjà مليوح ولا يلاه غتلاح؟ لا راه déjà مليوح، راه وصلنا 83 track. بقات لنا شي حاجة ونكملوها. الهدف ديالك واش توصلوا 100 track. Voilà. كيفاش كتشوف ال vision artistique ديالك من هنا ل5 سنين؟ حقاش يوسف كاينين بزاف الانتقادات كيجيوك من الانترنت، ما عرفتش كتسوق للانتقادات، les remarques اللي كيعطيوك الناس. Non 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 non، ما كنقراش الكومونتارات مرة كتقراش les commentaires؟ التليفون تنحطو تنبقى تنشوف فيه باش نجاوب كل شيء انا. كاين انتقادات كيقول لك، بغيت الراي ديالك في هذا الشيء، كيقول لك بلي انا يوسف 45 كون كان كياخذ حياته professionnel كان غيكون واصل شي بلاصة اللي عالية. خدام professionnel الحمد لله، خدام مع BR Prod، برتوش Record، راه خدامين خدمة ديال بصح. داك الدري شراوت ليه، تعامل معايا من وتعاملت معاه، خدمنا مجموعة ملي كنا صغارين. و respect لنيغالو مشاش اللي تا هو من جنود الخفاء وتا هو اللي سهل عليه في ال domaine ديالو، وهذا ما كان. shout out نيغالو يوسف اللي عاونا بزاف في هذه الحلقه، حتى يوسف 45 تا هو عاونا بزاف باش قدرنا نصوروا بحال هادشي في فاس. يوسف قول لي كيفاش كتشوف، تخيل راسك من ال5 سنين، ال vision ديالك من ال5 سنين ك artiste؟ من هنا 5 سنين ك artiste، كنتخيل راسي عندي Porsche Panamera، سناك بسميتي، واستوديو في la cave، و aquarium ديال الحوت، و restaurant، ça voilà. ماشي هنايا في الحومه، تخرج من الحومه؟ Bien sûr ماشي في الحومه، وندير كروسه ديال الماكله. نبقى نعطي الماكلة بلي كاين الناس. فابور. فابور، الدراري الصغار. الدراري الصغار. الدراري الصغار، الكبير يخلص، الصغير ياكل. ماشي الدراري هاد لكم ماكله فابور. الدراري الصغار الماكلة فابور والدراري الكبار يخلصوا. كيفاش كانت l'expérience ديالك في الهونغار من بعد ما جيت عندنا لكازا، صورنا ال cypher مع المورفين ورائد وكابي في تا اونلي ونسيت استرو. دازو واحد les conditions زوينين. shout out المبوق من هذا المنبر، خدمنا، سينينا contrat، مشيت لكازا، مولاي يوسف، شارع مولاي يوسف. باقي عاقل السميت؟ آه، باقي عاقل بسميتي كاع، شارع بسميتي في كازا. المهم ما علينا، جلسنا à table، قدنا امور، لا غد ليه مشينا صورنا وخدمنا، هذا هو اللي كاين. داكشي داز زوين وعجب بزاف الناس. داز زوين. شنو تبغي، déjà كنتي قلت هاد اللعيبة ولكن بغيت نعاود نسمعها مرة اخرى، شنو تبغي تقول ال message للناس اللي باغيين، les jeunes اللي باغيين يبداو الراب، واش فين ما يدار، وشنو تنصحهم كيفاش ياخذوا الامور؟ كنصحهم باش يكتبوا ويعزلوا ستوديوهات مزيانين ويخدموا مع des compositeurs اللي واعرين، وراه كيبدا من ال zéro هو طالع، ما يمكنش تبدا من 10 وانت هابط، ضروري point départ. كنصحهم باش يعطيو 100% في المجال ديالهم. Tu connais quoi؟ اه، je connais. اهم حاجة هو يبدا، حقاش كاين بزاف الناس اللي كيحشموا ولا مازال ما عندهمش ديك الجرأة ديال انهم يبداو، كيبقاو يتسناو. كيحشموا، وانا النهار الاول حشمت وفي التالي انا وصلت لهذا ال level هذا. قول لي، نخرجوا شوية على ال côté musico-artistique. مرحبا. ندوك على côté personnel، كي كيجيك، كي داير حياتك في côté الحب، كي داير مع مع ال love؟ مع ال love. كنبغي غير امي، انايا كنبغي امي وبا صافي ورائد. رائد. اه صافي، ما صافي، الحب ما كاينش اصلا. كتآمن حب الله والوالدين، voilà. كذب عليك اللي تقول لك حبيبه حبيبي، voilà. وقعوا لك؟ بنادم هو اللي يبيع راسو غالي. كانوا وقعوا لك des expériences خايبين مع الحب؟ اه، بزاف. تعلمتي منهم دروس؟ تعلمت منهم دروس. شنو هو اكثر درس تعلمتي من الحياه؟ هو انني كنوصل لواحد الحالة ديال dépression، تا وليت انت الضرابي كدا كلشي، شتي الضرابي. انت مازال في حاله dépression؟ اه، دابا راه كنتعالج ومازال في حاله dépression. انا كندوي معاك دابا راه العقل الفوق والكسده هنايا. فهمتك. mais معاك. ما كاين ديما. سولني نجاوب. ولكن خصك تكون معنا يا يوسف، مازال باغينك يا يوسف، باغينك صافي في الحالة سيدي. ديالك، باغي نتمسكوا لك. بزاف الناس كيبغيو مزيكتك. صافي سيدي. مزيكتك ما يقدروش يلقاوها عند واحد اخر، فهمتي؟ مرحبا، كاينين طراكات جايين إن شاء جداد ان الله. شاء الله. ان شاء الله. سولويات. سولو. شنو هو ال projet اللي جاي دابا من قدام؟ كاين واحد ال projet اللي هو track اللي سجلته عند مشاش، عند نيغالو. واحد ال track فيه تقريبا شي 8 دقائق ولا 7 دقائق، غادي يتلاح ان شاء الله في اقرب وقت. كله old school، ما فيش refrain طويل. مزيان هادشي. شنو لا خدام ولكن فهمتي يوسف. و تعقيب. واحد النقطة، أكبر discographie في العالم، عندي 512 أغنية من 2004 لدابا. كما ما مليوحينش في les plateformes؟ كلهم مليوحين في يوتيوب. لا، في DistroKid؟ لا، les plateformes مليوحين، les plateformes بانت عاد. حنا بدينا ايامات يوتيوب و Dailymotion، voilà. كل واحد خصو يتاقلم مع تمشي مع السوق. تمشي مع السوق. voilà. Exact. بزاف الناس كيشوفوا، الا شافوا الصورة ديالك غياخذوا عليك فكرة غالطه. Côté اللي تعاملوا معاه. كي تبغي توصف راسك انت ك côté personnel، زعما انت شخص كي داير؟ اه، ظريف، الله يعمرها دار. كن confirme هاد الهضرة الدراري. اه، الله يعمرها دار، وانتم شفتوا هادشي هذا بعينيكم. وما خصكمش تحكموا على واحد المدار ديالو. Voilà. داكشي اللي كاين. ما تحكموش على البنادم في المدار، دخلوا لقلبو وشوفوا شنو فيه، يعلم القلوب الا الله. شنو تبغي تقول للشباب اللي تما عايشين في ظروف صعاب وفي des environnements اللي خايبة اللي صعيبه؟ شنو ال message اللي تبغي تقول لهم، النصيحة اللي تبغي تقول عليهم؟ كنقول لهم يحاولوا ما امكن يركزوا على الخدمة ديالهم. ركزوا على الخدمه. يركزوا على الخدمة ديالهم. Drugs، تشويش، اي حاجة اخرى لا. وريضات بزاف بزاف، بوسه، احسن هديه من احسن بنيته في 45. هاك ياك، بحال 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 بحال. عشيري، احسن ختام هو هذا الحلقه، تحياتي وشكرا. احسن ختام وما هادو الوليدات الزوينين. وهاد الوليدات الزوينين كيتفرجوا فينا. Shout out ليوسف 45، shout out ليوسف نيغالو، shout out لكاع الفواسه اللي كبروا بينا، كانت حلقة زوينه. وعاد راه ما شفتوش الناس اللي مور الكاميرا، راه بزاف، جيش لا اله الا الله محمد رسول الله. خمسة على عيني حسادة أخاي الشر. بات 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 بات. ها وحنا في كازا وحنا في الرباع. والعداو وما.